بركة الله. السلام عليكم. دايرين غبت عليكم شحال هادي ما شفتكم، ما بقيت حطيت حتى حاجة. دابا رشقات ليا. علاش ندير القراشل؟ ماشي ضروري تكون عاشوره خصنا ندير ديك القراشل د عاشوره ولا شي حاجة. رشقات ليا قلت راه نديرهم، علاش ما نشاركهمش معاكم؟ غنشاركهم معكم ونبداو على بركة الله. عندنا جوج كيسان سنيده، جوج كيسان ديال الزيت، كاس ماء وكاس زهر، نافع وحبه حلاوة، خنيشه الزهر، كاس ديال الجلجلان، معلقه د الملح، شوية د الملح. عندنا الخميره كيلو ونص تاع الطحين، كيلو ونص تاع الطحين. وغادي نخلطوهم. ديريهم بيديك ولا بالطراب اليدوي ولا باي حاجة. انا غنديرهم في ال Moulinex، نطحن كلشي في ال Moulinex. غتقولي علاش طحنتيه في ال Moulinex؟ باش تذوب سنيده وتخلط الزيت. ونسيت لكم عفوا 200 غرام ديال الزبدة دايبه. حنا غنديرو سنيده، نسخر الطحين، نديرو جوج كيسان ديال خميره، خلوها تنديروها مع الطحين، جوج كيسان ديال الزيت، النافع والجلجلان تا هما نخليهم من الاخرين، كاس تاع الماء، غنديرو كاس تاع الزهر. بلا بيض بلا والو وساهلين. غنديرو الملحة، كلشي نخلطوه. نديرو خميشه الزهر، اللي بغى الباني تيدير الباني. نخلطو الزيت هنا على حساب هادي. غادي نخويو الخليط، هانتي شي كيولا على هاد الشكل. تما عندنا كيلو ونص تاع الطحين، نديرو اللي قدنا في الطحين على حساب الطحين، مغربل مقاد. هنا 200 غرام د الزبدة مذوباها، ندخلوها معاهم. نديرو النافع حبه حلاوة، غنديرو جلجلان كاس عامر، غنديرو يدينا مغسولين، يدينا مغسولين. نبداو على بركة الطحين غير بالقياس. درنا معلقه الخميره، ندخلو بشوي بشوي الطحين، نديروهم كنشربو بهم كويس تاعي، نخلطوهم مع الويزات. ندوز الطحين عندي لهاد الشيء. نشوف الطحين غيقديه. ريحه الزهر عاطيه. اللي بغى ينسبهم بالليمون، اللي بغى يدير فيهم كاس الحليب. اما هادي تيجيو زوينين بريحه الزهر، غير ريحه الزهر صافي. النافع والجلجلان، الجلجلان راه ما مقليش حيت غادي يطيب في الفران بلا ما نقليه. النافع وحبة حلاوة. كيلو ونص، دخلت كيلو، بقى لي كل نص كيلو. هما على هذا الشكل هكا غنقسمها ثلاثة الكرات. بحال هكا. انا نوريكم اش غندير لها. شدينا كاغيط هذا papier cuisine دلكنا. سمحوا لي راه تقطعت لي نسحب لي كنصور، لقيت لي عندنا نص هنايا وها نص هنايا. غادي نكوب بحال هاك، نقادوه مع خوه. بعد ما دلكناهم غنقطعو هادي هكا، نحيدو هادشي نقادوه. دابا غادي نمشيو نديرو لهم هكا بحال هكا. ساهل يا ما تيجيو ساهل، احسن داك تقطع بالمقاس بحال هكا تيجيو. غادي نمشيو بحال هكا، حنا غاديين معاهم بحال هكا حتى نكملوهم بالجراره ولا ديك اللي عندك ديال البيتزا، تقطعي بها البيتزا. انا كنفضل ندير الجراره بحال هكا. غنمشي بحال هكا. دابا غادي نشد هادي ندير هكا، ها هما مربعات صغيورين هكا. ملي دابا راه تيتفرقوا، ما تيبقاوش تقولي لا واحد غادي يجيو ملاصقين، لا ملي تيطيبوا تيتفرقوا. ها شتيو كملناهم على هذا الشكل. غنهزوهم نديرهم في القصدير. على هذا الشكل وغادي نقادوهم ساهلين، ما تحتاجي لا مقص ولا والو. احنا نقادوهم هكا ونصيفطوهم للفران. ريحة الزهر عاطيه فيهم هكا، ونكملوه ونرجعوهم هكا. تسرحي وتقاديها وتحطي هذا فوق الطاوه وديري ليه هكا نيشان في الطاوه هاك. هذه حطيتها في الطاوه وغندير لها هكا، تجي ساهله. ما قال لا قطع غير المقص ولا هادي ولا هادي. احنا جبناهم من الفران، هما مفرتكين مصاوبين، هما هادو هما دول. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.